لما يقوم نائب يقول على رمز وطني زي الدكتور البرادعي انه عميل ويقود العملاء، يعني مش هو بس، ده كل الناس اللي بتأيد البرادعي عملاء. طيب ما حدش يحاسبه، هو بيقول الكلام ده جوه البرلمان. لما يجي زياد العليمي نائب ثوري محترم غلط، ممكن يكون انا رأيي ان التشبيه ما كانش موفق، طيب بس ده قاله بره البرلمان، مش المفروض البرلمان يحاسبه عليه؟ والموضوع ده مسبوق على فكره، لان في برلمان سنه 24 كان فكري أباظة قال كلام بره البرلمان، وسعد الزغلول كان رئيس البرلمان، فجم يحاسبوه. سعد الزغلول قال لا احنا بنعمل قواعد، ما يقال خارج البرلمان يبقى ده مش من البرلمان، ما يحاسبش عليه. انما هم عملوا كأن زياد العليمي ده يعني عايزين ينكلوا بيه، لو يعني الواحد بقى جاله احساس انهم يعني مش عارف يعملوا فيه ايه، وحولوه قيم وعمل وبتاع. طيب ما الراجل اللي شتم واحد تاني تحت البرلمان لا، ولما ما رضوش يحاكموا النائب اللي اتهم البرادعي او تطاول على البرادعي، راحوا مهنيينه وبايسينه، مش عارف بيبوسوه على ايه. العجيب بقى ان الاخوان دول اللي هم ساكتين على اهانه البرادعي ده تحت البرلمان، تحت القبه، هم نفسهم، ده انا كنت حاضر هذا الكلام، جمعوا 600,000 توقيع لتأييد البرادعي. 600,000 توقيع للاخوان المسلمين عملوهم لتأييد البرادعي. بس الكلام ده كان امتى؟ قبل الثوره، كانوا محتاجين دعم البرادعي. دلوقتي لا، هم محتاجين دعم المجلس العسكري، والمجلس العسكري مش بيحب البرادعي، يبقى احنا كمان ما نحبش البرادعي. ده اسمه، طبعا انا بحاول ابقى استعمل الفاظ مهذبه، بحاول يعني، ده اسمه التلون السياسي، ده اقصى حاجه مهذبه اقدر استعملها بصراحه. ده اسمه، لان في حاجات اسوأ. التلون السياسي، التلون السياسي ده منافي للاخلاق طبعا، لانه المفروض تبقى عندك مبدأ. طيب اي شيء منافي للاخلاق يتفق مع الدين ولا يختلف مع الدين؟ نفكر كده. اي شيء منافي للاخلاق يتفق مع الدين ولا يختلف مع الدين؟ لا طبعا يختلف مع الدين، لان المنافي للاخلاق منافي للدين بالضروره، لان الدين لازم نازل عشان الاخلاق.